كيف تعاطى الإعلام اللبناني مع المرأة بالانتخابات البلدية بأيار 2016؟ أي مكانة خصصها إلها وأي صورة عكسها عنها؟ هل ساهم هالإعلام بتعميم صورة نمطية عن المرأة أو بنشر ثقافة الوعي حيال حضورها ودورها بالمجتمع؟ هالأسئلة أجابت عنها دراسة حضور المرأة بالإعلام الانتخابي بلديات 2016 اللي أعدتها مؤسسة مهارات بإطار برنامج تمكين النساء القياديات بدعم من مؤسسة هيفوس. عينة الرصد شملت 735 تغطية صحفية ب7 صحف و1534 تقرير ب7 تلفزيونات، إضافة إلى 24 حلقة من برامج الحوار السياسي ب6 تلفزيونات، وذلك على امتداد شهر أيار 2016. نسبة حضور المرأة كانت ضعيفة مع أرقام تتراوح بين 10 و 11% بالتغطيات الصحفية والتلفزيونية والبرامج الحوارية. واللافت غياب المرأة كلياً كخبر بارز بالصفحة الأولى، بينما سجل حضورها بالتلفزيون نسب أكبر إن بالنقل المباشر أو كخبر أول. أما بمركزية التغطية فتمثيل المرأة كان شبه معدوم بالصحف وارتفع بالتلفزيون ل 13%. مصدر الخطاب الانتخابي طغى عليه الرجل حتى بالجمهور المستطلع، والرجل الخبير والمحلل كان مصدر رئيسي للخطاب الانتخابي بالتقارير التلفزيونية، وتقاربت الأرقام بين الرجال والنساء بس بميدان المجتمع المدني. الخطاب الداعي للمساواة فيكاد لا يذكر إن بالصحف أو بالتلفزيون أو بالبرامج الحوارية، و70% من هالخطاب مصدره المرشحون أنفسهم. أما خطاب المرأة فحل البعد السياسي أولاً متأثراً بخطاب المرأة السياسية غير المرشحة، وذلك نسبة لنشاط كل من النائب بهية الحريري بصيدا ورئيسة الكتلة الشعبية مريم سكاف بزحلة. أما البعد الهادف لإعلاء القيم الديمقراطية والحقوق فكانت نسبته حوالي 20% بالصحف مقابل نسبة ضعيفة بالتلفزيون بتقارب 3.6%. عدد المرشحات بال2016 بلغ 1519 من أصل 21932، أي حوالي 6.9% من عدد المرشحين. فاز منهم 663 مرشحة، أي 5.4% من عدد المقاعد. وانعكست نسبة حضور النساء بالإعلام بين 10 و 11% بالتقارير التلفزيونية والصحافة المكتوبة، والنسبة نفسها بالظهور بالبرامج الحوارية، ولكن مع نسبة أقل للتوقيت المخصص لها مقابل نسبة ظهورها. يبقى أنه على المرأة أنه تبادر للعمل بالشأن العام والسياسي تحديداً، وعلى الإعلام إبرازها ودعم مقترحاتها حتى ما يقتصر تصدرها للأخبار بس لما تكون ضحية عمل عنف.